طيب يا اخوان، اللي صار كالتالي. اول شيء كنا امبارح بحكي مع ليث، ف قلت له بدي اجي عندك على بريطانيا. يقول لي بتقدر ايش مش بتقدر ايش من هالحكي. فيش قدمت على الفيزا من هون، بعد بأربع 5 ساعات طلعت لي. ثاني يوم حجزت. هلا بالمطار رسميا. Long time no see ابو الليث. اليوم رح نشوفه وحنقضي 4 ايام بلندن ونعمل فعاليات قوية لطيفة خفيفة. الله يبارك لازم تخوف. اخوان، مطار كوبنهاجن اشي على ال system. هذول هون المشروبات اللي احنا لازم ما نيجي عليها. المهم مقاطعة، كله مقاطعة، نشتريش من هون. We are now ready for takeoff. Please check that your seatbelt is fastened and your seat back and table are in upright position. المهز مش عارف منين بدي اطلع برا. هاي بأيام زي الافلام رسم. حلو الواحد فيلم. اخوان، خلص شحن تليفوني، حيخلص، مش ملاقي ام البيت اللي ساعة بلف بالمية. شحن تليفوني، مش عارف وين البيت، ومعيش نت ومعيش تليفون ومعيش ولا شيء. ابو الليث، زمان عندك حبيبي، الله يسلمك حبيبي. صاير راضي هون انت المشهد. Finally مع ابو الليث في اجواء لندن، دليلنا السياحي اليوم. وين بدك تاخذنا ابو الليث اليوم؟ بدي اخذك على البيج بن. حلو. ناخذك على روح يا معلم، اخذنا على البيج بن هلا المعلم. اخوان، المنظر خرافي. بيج بن. تحكي لنا يا ابو الليث معلوماتك عن البيج بن. تأسست. وهاي اسمها Eye of London. صار لي 14 سنة بالجاي، احنا ما بنيجي هاي المناطق اللي عايشين هون. طب هاي ايش هاي يا ابو الليث؟ كنيسة شو هاي؟ صار لك 14 سنة، okay تمام. طب دقت الساعة. اخوان، هون في theory بتحكي انه الواحد فينا انه كانوا زمان يولدوا الطاقة من خلال هدول الابراج اللي هون. مش عارف اذا هذا الحكي صح ولا لا، بس الا ما يكون في وراهم هدول البريطان قصة يعني اكيد مش بانينهم لله. 5 6 7 8 5 6 7 8 Palestine، Palestine، Palestine. بس لا، انت شو وضعك يعني؟ انت لا، انت اكيد مش معهم، اكيد مش معهم، هذا انا متاكد يعني. ايوه، هذا انا باكد لكم، هذا مش فلسطيني ولا هذا. انا يعني الواحد يطلع هو حبيبته يسستم، هاي اللامبورجيني هون بتستناه، يطلع بلف على الركب يعني، يطلع بشغل ركبه وبمشي، فالوضع يعني حلو. اخوان، لقينا هذا القفل على الارض، فاحتمال انه في كثير هنا مغارب، تمام، فطاقعين سحر. بس لما يكونوا طاقعين سحر اكيد وحده وقفل وحبيبها و system. فاحنا شو بنسوي؟ عشان كثير بنحبهم الاثنين، ما بدنا اياهم يتركوا بعض. تقطعها، خليهم يتركوا. ايوه. بتضلهم للابد، فاهم؟ هادي بادي كرومبو زبادي. اقول لك حجر ورقة مقص، يلا. انا بدي اياهم يضلوا مع بعض، بحبش حدا يترك حدا. حجر ورقة مقص للثلاث. لا حبيبي. للثلاث، للثلاث، للثلاث. حجر ورقة مقص، حجر ورقة مقص. ثلاث. لا لا معلم، خليهم مع بعض. خلاص خليهم مع بعض، طلعت منيح انت. يلا واحد، اثنين. بس اسمع ارميها على ايه لا اكيد مش حنقتل معها عصفور، يعني احنا بدنا نعمل خير يا ابو الليث. bye bye يا حبيب قلبي. خلص مات. ايوه. تمام، لازم نجيب الكاميرا بكره، كاميرا الفلوجات، عشان نبلش نشطف انا وابو الليث. انا هلا شطفنا لندن. بلش لف فوق هيك اشطف، بعدين تلفريك. ايوه. البلد فيها. فبدنا نشتغل شطف. بس انا كان ببالي اعمل مشروع زي هذا، قهوة وهيك على الطريق. والله جو عن جد حلو. هاي ايش بتساوي؟ هاي على اساس Alice in the Wonderland ولا؟ هدول ايوه مزبوط حكي. صوتها حلو والله. مزبوط حكي، كله صح. مزبوط. يا اخوان، موضوع هون غصبا عنك، بدك تدفع 5 pound يعني. يعني طب ايش بصير اذا ما دفعت؟ اخش لين. طيب ثلاث قطع يا اخوان. اللي بعده خذها، ها؟ حطها. اخش لين. Free free Palestine. هسه هون شو بدنا نبلع؟ شوف شوف في عندهم شغلات حلوة. وش ال Mini Cooper Mr Bean. أوه. ايوه جديد. وانا I'm in love. يلا ايوه واقفوا جنبه. You're way too beautiful, girl. This night we never want. You had me suicidal, suicidal when you say it's. اخوان هون العملة، العملة هون. هسا جينا على المجمع الصيني، هذا شكله اشي بس للصينيين هون. صيني ولا كوري؟ والله شكله صيني. Cash. I have a card reader. طريقة شحادة على الأصل يعني يدفع غصب. If you saw this show. So that's all I ask, guys. It's always the hardest part of the show to ask for money. But if I don't ask for money, then I will end up living in a box. Okay, here we go, London. Are you guys ready? يلا. 1, 2, 3, sing. Oh, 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 oh. Come on. عيدها. ايوه ابو الليث شغال معهم، شغال معهم، روح دافعين لك شكله. يلا ايوه. لا لا. اخوان House of Spells نفوت عليها هلا. الله هذول الدرينكات. انا بعرف انه فيلم هاري بوتر يعني هذول حافظ منه اول جزء والثاني بس شيء زي هيك. طلع العصايات، طلع العصايات. من جد magic. لا بس تعال شوف هاي العصاية. الله انسى الشغلات اللي عندهم هون. trip على الطريق يا معلم. والله يا اخوان اشياء يعني فخمة حلوة. طيب عندهم اواعي، تحس حالك شو بهاري بوتر. يعني تلبس اللبس تاعتهم وتاخذ هالعصاي وابرك دبرة. هاي البومة، يا بوم يا ليس. اخوان هنا اتوقع هذا كان جزء من and the cursed child، اتوقع اشي زي هيك، في سيناريو هون مش عارف. هذا كثير مبين حقيقي، ذاك اللي هناك. حقيقي؟ لا ابو الليث، اشرح لنا عن الناس اللي نايمة هناك مثلا. هذول كانوا حشيشين قمر. كونوا شايفينها مصاري او شغلات عم بتنقط عليهم، صح؟ اخوان يا رب المايك يكون شغال يا رب. انا وابو الليث بدنا نعيش ال experience، بنترب على الارض. تعال ابو الليث، تعال. طيب تعال.